السلام عليكم. النهارده باذن الله هنبدا مع بعض الريدنج اللي كان فاضل في يونت 9 لاولى ثانوي. تمام كده، هنبدا مع بعض نقراه، وبعد كده هناخد ان شاء الله الجرامر برضو اللي كان باقي بتاع الباست سيمبل والباست بيرفكت تنس. اوكي، فهنقرا واحده واحده وبعد كده ناخد الجرامر عادي. اول حاجه عندنا workbook reading text. الانترودكشن هنا متقسم لاربع اقسام. تمام كده، introduction، advantages، الادفانتجز اللي هي المميزات، والديسادفانتجز العيوب، والconclusion في النهايه اللي هي النتيجه. تمام كده. طيب مع بعض كده. people say that it is impossible to succeed without failure. الناس بتقول ان ده مستحيل انك تنجح without failure، من غير ما تفشل. and even the most successful people make mistakes. وحتى الناس اللي نجحوا بالفعل او اغلبية الناس الناجحة بيرتكبوا اخطاء. as well as this many people believe in the importance of learning from your mistakes. وفي نفس الوقت الناس يعني بنفس القدر شايفة أو بتؤمن بأهمية importance of learning from your mistakes، إنك تتعلم من أخطائك. وده حقيقي إن إحنا لازم نتعلم من أخطائنا. طيب نكمل. advantages، العيوب بتاعة الفيلر، أو إن الفيلر is necessary زي ما هو بيقول في التايتل. sometimes failure can make people work harder. النجاح بيخلي الناس تشتغل على نفسها أكتر. and do things better، وكمان بتخلي الأشياء أو بترجع تنفذ الأشياء تاني بصورة أفضل. as consequence، وكنتيجة لده they appreciate success، بيحترموا أكتر النجاح more because it hasn't been easy for them، لأن النجاح ما كانش سهل بالنسبة لهم، فبيبقى فيه تقدير أكتر، بيقدروه بيحترموه أكتر. for instance، كمثال لذلك when football players lose a match، لما بيخسر مجموعة من لاعبين كرة القدم ماتش من الماتشات بتاعتهم they are sad، بيكونوا أكيد في حالة حزن. but they learn how to improve and do better next time، بس بيعرفوا ازاي يحسنوا من نفسهم تاني ويأدوا بشكل أفضل في المرة اللي بعدها. طيب نيجي بقى للdisadvantages. تمام كده. on the other hand success can make you feel positively، النجاح من الناحية التانية أو من الجهة الأخرى بيخليك تحس بالإيجابية، يعني بالحالة بتاعت الإيجابية والإنتعاش دي أكيد. about what you are doing، على أي شيء أنت بتعمله أو في أي شيء أنت بتعمله. أكيد لما بتنجح فيه بتحس بطريقة، يعني بتحس بحاجة كويسة، والعكس طبعا صحيح. and it can give you a reason to keep trying، وبيخليك تفضل تجرب تاني. ما أنا نجحت مرة فهجرب وأجرب. keep trying، تفضل تحاول تاني. in addition، بالإضافة لده many people prefer to forget their mistakes، كمان في ناس كتير جدا بتفضل prefer to forget their mistakes، ان هم ينسوا اخطائهم. so they can have good memories about the past، وعشان كده هم هيقدروا يحتفظوا بذكريات كويسة عن اللي هم عملوه فعلا، او الماضي بتاع الانجازات بتاعتهم، لان بالفعل كان في نجاح، عكس الشخص اللي محتفظ باخطاء وبفيلر زي الناس اللي فوق. conclusion، النتيجة من ده ايه؟ in conclusion although it is possible to have success without failure، الحقيقة ان it is possible، من المحتمل اكيد to have success without failure، مش لازم ان انت عشان تنجح فعلا تفشل او تمر بمرحلة فشل، لا عادي، في ناس بتنجح كتير من غير ما تفشل. from my point of view، من وجهة نظري it is better to fail sometimes، من الافضل ان انت تفشل في بعض المرات in order to appreciate success more. لو ده هيؤدي ان انت في النهاية هتحترم النجاح اكتر، هتقدر النجاح اكتر. دي حقيقة ان اوقات يعني، او هو من وجهة نظر الكاتب from his point of view، ان من الافضل اوقات ان المرء يفشل علشان زي ما احنا بنقولها باللغة العربية ما يتغرش في نفسه، يحس ويقدر باللحظة اللي كان بيبقى ناجح فيها جدا عشان ما يتهاونش بعد كده. حتى انتوا ما تتهاونوش يعني في نجاحكم وفي الخطوات اللي بتتخذوها في مستقبلكم، من بدون ما يكون عليكم رقيب اكيد يعني. تمام كده. سوري ان انا بحب ادي كلام في النص بدخله في الدرس، بس يعني معلش بقى. word book listening text. طيب بالنسبة للlistening، speaker 1 بيكلم speaker 2 وسبيكر 3 speaker 4 speaker 5. هنشوف الناس دي عاملين conversation كده بيتكلموا في حوار ايه، بيكملوا على الحوار اللي فوق، بس تعالوا نشوف بقى بطريقة غامضة شوية.
speaker 1 بيقول ايه I mean أنا أعني it can be good for your confidence it can't be good for your confidence مش كويس يعني مش هتبقى كويسة علشان الثقة في النفس ثقتك في نفسك كانت ممكن تكون it's got to get you down ده يعني هتخليك ان انت تبقى يعني تنزل ثقتك في نفسك وانت ممكن تنخفض فعلا في مستواك او تتدنى it was the best speaker 2 بيقوله it was the best thing that ever happened to me everything had been a bit too easy for me before I wasn't ready for هو بيقوله هنا ايه it was the best thing that ever happened to me كان افضل شيء حصل معايا على الاطلاق everything had been a bit too easy me before كان قبل كده كل شيء بالنسبة لي يعني شوية سهل قوي بصراحة قبل كده so I wasn't ready for عشان كده ما كنتش جاهز علشان كده but then I had to make some real effort بس بعد كده بعد المرحلة اللي أنا مريت بيها دي أنا بقيت بشتغل وبدي جهد أكبر real effort أنا بقيت بعمل جهد حقيقي ببذل جهد أفضل عشان كده هو شايف إن اللي حصل معاه ده مش زي ما الاولاني قال انها مش هتبقى كويسه للكونفيدنس لا اوقات الواحد بيبقى عنده كونفيدنس من مفيش عشان الحاجات بس بتبقى سهله واول ما بيتحط تحت ضغط اختبار حقيقي هيقع فعشان كده هو كان شايف ان سبيكر 2 كان شايف ان ده the best thing that ever happened to me اللي هو الفيلر اكيد وقع مره فبعد كده I had to make some real effort I had to اضطررت اني ابذل مجهود حقيقي طيب سبيكر 3 بيرد هنا بيقول ايه سبيكر 3 I hated it أنا كرهت ده but ولكن after feeling sorry for myself for a while بعد ما حسيت بالأسف على نفسي لبعض الوقت I could see my mistakes قدرت إن أنا أخيرا أشوف أو أطلع على أخطائي أفهم إيه الأخطاء اللي أنا وقعت فيها and I know what I had to do وعرفت إيه اللي كان المفروض أعمله فده برضو حد بيتكلم ان كده النجاح الفشل رفعه ان هو بعد ما حس بالاسف على نفسه بعد ما نزل عشان كده بنقول دايما اللي ينزل او مستواه يهبط في حاجه او اللي يحاول في حاجه ويفشل فيها وده بيحصل مع الكبار والصغيرين على فكره طول الوقت يحاول تاني وتالت ورابع ويتخذ من ده انه يشوف يطلع على اخطائه اتعلم من اخطائك فعلا اتعلموا يا ولاد من اخطائكم وبصوا كده للحاجه انا غلطت في الحاجه دي او انا مشيت في طريق فما نفعش فاغير طريقي مفيش مشكله طيب سبيكر 5 بيرد علينا بيقول لنا when you have made as many mistakes as me لو انت كنت ارتكبت اخطاء كتير زي اللي انا ارتكبتها you learn to pick yourself up and carry on كنت هتتعلم ان انت تشد نفسك وتقف على رجليك وتكمل and carry on اوكي لحد كده التو تكستس دول فيهم اي مشكله لو في اي مشكله اكتبوا لي ايه المشكله اللي فيهم فكل الكلام هنا عن الفيلر وليه الفيلر نسيسري ليه الفيلر كان ضروري نكمل بقى في الفيديو سكريبت او هنقراه مع بعض برضو القطعه دي مع بعض التكست دي بيقولك هنا ايه Most young people go to school every day and have lessons with the other children. ده الناس العادية اللي هي بتروح أو الأطفال العاديين اللي بيروحوا المدرسة ويتعاملوا مع أطفال تانيين ويتعلموا في المدرسة عادي زي ما كلنا بنتعلم كده بس في طبعا بعض مننا ما بيقدرش يعملوا ده. But not everyone does this. مش كل الناس بتعمل ده مش كل الناس قادرة على ده طيب ليه in some countries في بعض الدول students can learn at home بيقدروا يتعلموا في البيت طبعا بس مش زي ما احنا بنتعلم دلوقتي كده يعني هم قصدهم على التعليم في المنزل طبعا في جزء بيبقى اونلاين وفي جزء طبعا بيبقى فيه حضور تمام كده يعني بيبقى مدرس يا اما الوالدين بيقوموا بالدور ده بس بيبقى فيه حضور يعني ما بيبقاش مقتصر فقط على الاونلاين الا في بعض الظروف بقى الناس اللي هي فعلا مش هتقدر تتواصل نهائيا عن طريق اللقاءات المباشرة يعني. طيب يبقى but not everyone does this in some countries في بعض الدول students can learn at home instead and their teachers are usually their parents في العادي بتكون أهاليهم هم المدرسين بتوعهم هم اللي بيعلموهم we call this way of learning بنسمي الطريقة دي من طرق التعليم homeschooling يعني ايه homeschooling يعني التعليم في البيت homeschooling is useful for young people who live a long way from school للناس اللي عايشة بعيد عن المدرسة and it's becoming more popular وبقت أكثر شيوعا today in الأيام دي because students can easily use computers to learn wherever they are في أي مكان اللي كانوا هما يبقوا موجودين فيه wherever
ايا كان المكان ده فين. تمام كده. they can easily use the computers, use the internet. هتقدر تدخل، هتقدر تعمل بحث، عشان زي ما احنا شغالين الايام دي كده. كله بيفتح الكمبيوتر، كله بيدور على المعلومات، كله بيدور على امتحانات. كله بيستخدم الكمبيوتر. في ناس بتدي كورسات اصلا اونلاين باستمرار طول الوقت، ما بتشتغلش مباشر. فبقى هنا الموضوع اسهل بكتير في الايام دي، عكس زمان. طبعا زمان الدنيا كانت غير كده خالص. طيب يبقى احنا هنكمل هنا. بيقولك ايه: homeschooling is also useful for students who are sick and cannot go to school every day. كمان للأطفال اللي عندهم عجز أو المرضى أو اللي ما يقدروش يختلطوا بالأطفال التانيين، أيا كانت ظروفهم بقى، سواء الشخص ده طبيعي ولكنه عاجز مثلا عن الحركة، هو عنده تأخر لغوي، عنده أي مشكلة، المهم إن هو شخص مريض تعبان، عنده أي حاجة. ففي ناس كتير قوي ما بتقدرش تروح المدرسة كل يوم، في ناس ما تقدرش تروح المدرسة خالص. فده برضو بيكون الهوم سكولينج ده بالنسبة لهم مفيد، يوسفول. ولكن هل كلها advantages كده، كلها مميزات؟ طب ما كان كل الدول وقفت التعليم في المدارس بقى لو كلها advantages. عشان كده هنكمل ونشوف ايه الموضوع بقى. لما الموضوع حلو كده احنا مش بنستخدمه طول الوقت ليه؟ A good thing about homeschooling is that children، مالهم اللي children دول، that the children can learn at a time and in a place that's the best for them. بيقدروا يتعلموا في التايم، في الوقت والبليس والمكان المناسب ليهم. يعني بيقعدوا على الكرسي اللي يريحهم، يقعدوا على الكنبه اللي تريحهم، ممكن يتعلموا في اوضتهم حتى وهم قاعدين في سرايرهم زي ما انتوا بتعملوا دلوقتي ما شاء الله. اخواتي بشوفهم قاعدين مستغطين بالبطاريه وحاطين البتاع بيسمعوا المحاضره. فانا بحس ان الناس كلها بتسمع دلوقتي ما شاء الله، يعني في منتهى الراحه. بتقعدوا في المكان اللي تعجبكم، وكمان بتفتحوا المحاضره وقت ما تعجبكم، بتنزل على اليوتيوب، بتنزل على الواتساب، بس انتوا ما بتفتحوهاش غير وقت ما يجيلكم مزاجكم. يعني اكل وانام، اكل والعب شويه على التليفون، وبعد كده اول ما ماما تدخل تلاقيكم شغالين على طول اليوتيوب، ضغطنا الزرار وبنكمل على طول. طيب يبقى طيب يبقى احنا قلنا ان هما بيختاروا المكان، انتوا تختاروا المكان والوقت المناسب ليكوا rather than following school timetable. عكس طيب لما كنت انت بتتبع الجدول المدرسي، عندك حصة كذا دلوقتي هتنزل، عندك حصة كذا دلوقتي هتطلع، عندك مدرس الرياضيات داخل لك دلوقتي فانت هتقعد تستناه، هو هيفتح باب الفصل وهيدخل، فانت مش بتختار دلوقتي ان انت مثلا عندك صداع فمش هتقدر تفهم ولا الحاجات اللي انتوا بتعملوها دلوقتي دي. لا، فانت ملتزم بتايم تيبل، كل مدرس داخل في ميعاده. on the other hand، على الجانب التاني بقى الهوم سكولينج ده بقى، طب انا ما بعملش كده ليه؟ ما عممتش ده في الدول ليه؟ isn't right for everyone، هو مش كويس عشان كل الناس. ليه؟ احنا الايام دي محبوسين زي ما انتوا شايفين كده، بدأنا كلنا نحس بملل، بوحدة، حتى مدرسين مش مبسوطين من موضوع الانترنت ده عشان تكونوا فاهمين. كل الناس ربنا خلقنا فينا طابع اجتماعي، بنحب نتعامل مباشرة. احب وانا قاعدة اقولك ايه، فهمت يا بت، انت يا واد اللي هناك كده فهمتوا، فهمت يا احمد، ها يا دارين، ها يا مش عارف مين، يا امنية كده. نحب نوزع واشوف مين فاهم مين مش فاهم، مين عنده مشكلة، حد يسأل سؤال، نضحك بتاع، يبقى في تواصل. عكس اللي احنا فيه دلوقتي ده، كل واحد بيكلم نفسه. تمام كده. طيب home school the children might feel lonely، ممكن يحسوا بالوحدة. يعني ممكن الأطفال مع كتر تدريبهم في البيت وكده، حتى لما يكون الأهل كمان بيتعاملوا، الواحد بيبدأ يحس بوحدة. فين طيب؟ طب ده بالنسبة لنا احنا، طب فين بقى زمايلنا والسيلفيهات والحاجات اللي انتوا بتعملوها في المدرسة، وفين الجو والنشاطات مع بعض، وفين كل اتنين يحلوا سؤال مع بعض، والمقابلات بتاعة المدرسة والفسحة والكلام ده، الحاجات اللي انتوا بتحبوها دي مش ما هتتلغي. because it can be harder for them to make friends. كمان مش هيكونوا اصدقاء. تكون اصدقاء فين؟ هيبقى كل الاصدقاء وهميين بقى وعلى الفيسبوك. ما هو مع الوقت جيل ورا جيل ورا جيل، انتوا دلوقتي بتتكلموا مع اصدقائكم اللي انتوا كنتوا تعرفوهم. طب لو انا عممت الموضوع ده في الجامعات والمدارس وبتاع، محدش بينزل من بيته اصلا، هتشوف صحابك فين؟ انتوا بتنزلوا تقابلوا صحابكم اللي انتوا عرفتوهم في المدرسه، برضو عرفتوهم كانوا بيدرسوا معاكوا وبياخدوا دروس معاكوا. طب لو انا وقفت كل ده وبقى كله على الانترنت، هجيب صحاب منين؟ بقوا وهميين على الانترنت. لما احب اخرج وانا ليا اصدقاء مثلا من مكان تاني، من اسكندريه ولا من بورسعيد واحنا هنا في الشرقيه مثلا، او العكس بالنسبه لهم، طب نتقابل ازاي؟ فاصبح ان انا it's harder for them to make friends. هيبقى صعب ان انت تكون اصدقاء. they may not be able to do sports with other young people either. كمان ممكن ما يقدروش ان هم يقوموا بنشاطات ويعملوا رياضات مع الناس اللي اللي قدهم، او الناس الصغيرين في السن اللي زيهم. ما خلاص انت قاعد مع مامتك وباباك وما تعرفش حد، فمين اللي هيشجعك تنزل وتروح وتيجي؟ فبقى الوضع طبعا أسوأ بكتير. طيب ده بالنسبة للريدنج.
عندكم بعد كده في صفحة 117 وصفحة وجزء صغير جدا في صفحة 118 حاجات خاصة بالكلمات، يا ريت تذاكروها. تمام كده. ودلوقتي هيجي وقت الجرامر، احنا خلاص قرأنا القطعة دي، هيجي بقى وقت دلوقتي الجرامر. عندنا past perfect و past simple، وهم سهلين جدا، هنشرحهم دلوقتي وهنشوف هنشرحهم ازاي. واللي عنده اي سؤال، طيب بالنسبة للحل اللي كانوا معايا هيبعتولي هيحلوا الصفحات اللي بعد اللي انا قلته ده، اللي هي صفحة 116 فيها الجزء بتاع تشيك بوينت. يا ريت لو سمحت يا دارين انتي واحمد تحلوا التشيك بوينت والباقي وابعتولي، كل الناس تحلوا لو سمحت. 118 119 اللي فاكر ان انا مش هعرف استخدم طرق عنيفة معاه وانا قاعدة في البيت هو غلطان، انا بقول لكم اهو.